صباح الخير guys، please ما نزيح هودي على فرد ميل، يعملوا معروف شباب. يلا شوية حركة. كان في فار، عرفت انه كان في فار هون؟ لا هون لما بقول لكم ما تنزلوا اكل على الجيم، تطلع بترجع بتفوت، شو بدها من برا؟ برا ما في شيء، في اكل طيب برا، في اكل على الارض متروك هون جمعه برا، في بيتزا مشروح على الارض فوق برا، ما في. بدها تلحق الاكل، وين في بيتزا، وين في كذا، وين عم تيجي من عندكم؟ وين في قرفنا مثلا بتيجي عليه؟ ما تطلع، كل ما تخلصوا اكل انتم تحلوا اكل بالارض، كل ما تخلوا اشياء وسخين رح تيجي الفارة لعندكم. يا نهار اسود. بالاوضه حدك في شيء اكل تيجي لعندك، على تختك في تيجي لعندك على التخت، no problem، هي بتلاقي حالها، ما تعتلي همها. بدي اسالكم سؤال بس. نعم. شوف بيبسي مين هي عن جد؟ انا ما اشرب نهائيا بيبسي. Never. And you know. انا ما بشرب بيبسي. ولا انا ما بشربش بيبسي. بيبسي مين هي؟ انا امبارح كنت معصب وما بعرفش اذا انكبت مني، ما بعرف. انا بعرف شيء اليوم اذا فليت انا مهالكور ما عرفت بيبسي مين هي. انا بقول لك انا امبارح كل واحد يتحمل مسؤولية افعاله. انا امبارح كنت بالليل بعد برايم في شغله كنت نرفز منها. ليه نرفز؟ كنت بتجنن على برايم، ليش؟ اسكت. okay بتنرفز على مشي. وهاي هاي محمد بتنرفز على خيالك. هاي يمكن منيح انه ما في خيال، يمكن هيك شتها. منيح انه ما في خيال هون، منيح انه ما في خيال. بتنرفز من خيالك انت صاير. مين انا؟ ما في خيال، دورنا هالدوير اخير الله، منيح ما في خيال هون. والله؟ كود كود من خيالك صاير بتعصب على مشي. عن جد؟ كود كود قال لك عشان ما تقصص كلمة. ها؟ هو عمل لها. انت عملتها يعني انت. يعني انا؟ انت هيك عم بتقول. عم بسألك انت؟ هاي يمكن. هي بيبسي انت يمكن؟ يمكن. طيب محمد بدك تجيب شيء تنظفهم هلا. مش متذكر. يلا هلا محمد. جد صح انا؟ هلا محمد، محمد عم بحكي معك، بدي شيء تنظفهم هلا عمول معروف. مين؟ انت تنظفهم. هو انا بضايقوني بكوري، انا هو بضايقوني، انا هون بيتي، قلت لك انا هون بيتي. هلا هلا سريع يلا 2 minutes. محمد جيب فوطه ومي بس ماشي طلع فيه، بدك اوراق من هون ونقطة مي، يلا quick. هي محمد، quick. هي مي، هي مي وهو فوط، يلا go quick. تعلموا شغله ها، اذا ما بتهتموا بحالكم ما حدا بيهتم فيكم بالحياة. Up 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 كويس. يا man يلا up up up، ما حدا ينزل كابه، ما حدا. بشوش عليهم، use your abs، استعملي abdos، علي علي ارفعيهم. كويدر علي ركابك. ايه اليوم كويدر، up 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 لفوق. ايه okay وقف الموسيقى، push ups. شدت. Push ups. 20. شو بعمل لك عبد الله؟ انا قلت لك تخترع على ذوقك؟ لا. يلا push ups or stop. يلا جورج. ما في حدا جورج، ما جورج منه هون، جورج فل. لا انا بسألك دي. جورج فل، جورج جورج فل. شو هيدي؟ شو بتقولي؟ ما في عدل؟ شو بتقولي هيك؟ كيف الكلمة؟ شو هي الكلمة؟ قولي لي اياها please. حرام. لا فيش عدل. راسي بتجني كثير. طيب شو بعمل بدك تشتغل؟ شو بدي اعمل؟ انا اموت راسي بتجني. محمد شو بدي اعمل لك؟ ما انت بتعرف. محمد محمد اطلع، بتغير هيك، بتحط بندانة قماش وبتجي لهون، هيدي الصوف عم تهلكك. مش قصة هيك، انا راسي انا عم بقول لك شو قصة. طبعا راسي بتجاني من امبارح. يا خيي اعمل معروف، اطلع جيب هيك بقطع راسك وانزال، عندك دقيقة، عندك دقيقة بتجيب بندانة وتنزل وتضل مثل ما انك، مثل ما انت بدك. خلص زي ما انا، زي ما انا. Okay زي ما انت. بنحكي راسي بوجعني يلا push ups، بتحكي شو؟ بقول راسي بوجعني، بقول لك راسي بوجعني، مش قصة هاي، انا بعرف. كم مرة بحكي كمان ما بتسمع ولا كلمة بقول لك اياها. لا يا جورج. Okay اشتغل push ups. اعمل ايه؟ يلا جورج. ما بدي ولا حلقة ضعيفة. نزل نزل كويدر، الحلقة ضعيفة، رح تضلوا تحت، رح تضلوا تحت، رح تضلوا تحت. وطي وطي ضياء، وطي. Stop. قوم على ال push up. بدي ما بدي. قوم على ال push up. بديش اعمل push up. قوم على ال push up. ما بدي اعمل. شو بدك تعمل؟ ولا شيء، بديش اعمل شيء. شو بدك تعمل؟ ولا شيء. ولا شيء؟ ولا شيء. ما تخليني اتصرف انا محمد. معلش جورج، والله والله جورج بحبك كل شيء، وانت بتعرف. ايه؟ وانت بتعرف جورج بحبك وكل شيء واصحاب واخوي، بس مش كل شيء خويدر خويدر خويدر. ليش خويدر؟ بقول لك راسي بتجري، بقول لك شو عم بشتغل غصبا عني وراسي صار هيو double وجاي عم انا حلقة ضعيفة، انا ما عم تنزل كفاية. وعم وجرحت حالي وحالتي حالي. قوم ونزل حالك، يلا قوم قوم قوم، يلا قوم. Guys نركض نركض، لا بتركض، يلا ركض معهم. ما انت مع حلقة ضعيفة، ما عمل push up، ركض. حلقة ضعيفة لانك عم تعمل هيك كويدر، عم بطلب منك تنزل، ما في حدا ما طلع له دور. حلقة ضعيفة. بس حدا حكى معك؟ حدا لا حكى لا معك؟ لا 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 لا. حدا حكى معك؟ محمد شو بك؟ بحكي مع جورج please. محمد okay ايوه please. اوه اوه زاهر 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 زاهر. بسم الله عليك. You see he's nervous. خلص don't talk to him man. يلا كلوا كلكم قوموا يلا run run. يلا محمد يلا محمد. مش قادرة هنا والله، مش قادرة. Run. مش قادرة جورج. Run run و breathe. Run and breathe. يلا run breathe نفس. اي برافو. محمد فكرة منيحة، استعمل كل هيدا ال anger تبعك طلعه بسبار. برافو عليك. يلا كثير منيح. وين اجت كل هالقوة هاي؟ من جوا. يلا.